سلام سلام أعزائي، معكم أنا اسمي سعد أمين نزار وهذه قناتي. نعم نورتم، أهلا وسهلا. طاب يومكم. بغينا نتحدث حول يعني علاش الألوان الحالية داخلة في الموضة، علاش الألوان الحالية داخلة في الموضة. هذا السؤال يعني غادي نطرح يعني وجهة نظري أعتقد في الأخير. المهم الناس قال لك راهي حابة ترتاح وتتهنى بعد بزاف ضغوطات، كورونا، أزمات معيشية، حروب، مشاكل. الناس ولات تميل الألوان باش تداوي ذاك القلب وتريح العين. هذا السبب قال لك دخلوا اللون الأزرق الباهت باش يبرد القلب، والبيج والرمادي الفاتح والباستيل تعطي راحة وصفاء. اوكي، كي شغل هادو الالوان هما يبردوا النفس، كي شغل كاين يشعلوها وكاين يبردوها. لا قريتو لا تفكروا قريتو باك في الثانوية ولا مش عارف ال lycée وكاع، كان يقول لك الالوان الساخنة وكاين الالوان الباردة. يعني صح هذا الكلام، صح 100% واش راهم يقول. نكملو. في نفس الوقت كاين اللي حاب يبان، يعني الناس تحب تلفت انتباه خصوصا في السوشيال ميديا، لهذا السبب دخلوا الوان الفوشيا والاصفر الفاقع والاحمر القوي باش يبانوا في الفيديوهات والتصاور. بالك تشوفوا بالك واحدين هكا نتوما في السوشيال ميديا، بالك تكون نوران حريد ولا نورال هذيك اللي عايشة في فرنسا، ولا في كش وحدة، ولا مؤثر ولا مؤثرة في تيك توكر، يعني بدون اهتمام إذا كان هذا التأثير سلبي أو إيجابي. نهضروا على اللبسة تاعهم، تصيب خطرات يلبسوا لبسة تكون مثيرة للجدل. على ديك شغل هما تتبان لك في راسك باللي ما طلعت لهم في راسهم يلبسوا اللبسة، هما لابسينها على شغل، على شيء شغل عارفين شنو راهم دايرين، راهم يديروها، فاهم. لا علينا. كاين واحد المسلسل أيضا مبني complet على الفستان الأصفر الفاقع، وتحوسوا عليه شغل هي مراسلة ولا صح ولا مقدمة برامج، صار لها مواقف محرج تولي كاع الفيلم هي تجربة داك الفستان الأصفر وحتى حالة سبحان الله، يعني مش عبالها تفكرت الدروك. دور الأزياء يعني حب، يعني دور الأزياء حبت تعبر، دور الأزياء الكبار كيما بالنسياغا ولا فالنتينو داروا كولكسيونات فيهم ألوان قوية، كانوا يقولوا راكم تعبتوا هاكم شوية حياة وتفاؤل، لك فاهم. يعني شو الموضة راهي دايرة الرجوع للتسعينات والألفينات، يعني الموضة راهي دايما تتغير، يعني مرة تولي مرة تقدم مرة شوي صار هنا خروطك فاهم. في ديك الفترة كانت الألوان القوية والمزيج بين الزاهي والغامق طاغي، ودايرة يعني الناس رجعت تحن فدخلوا هاد الألوان. كثرة الكلام على الطبيعة والاستدامة، يعني كاين تركيز على البيئة، النباتات، الحياة النظيفة. هذا خلى ألوان كيما الأخضر الزيتوني، الترابي البني، وال off-white تدخل بقوة. يعني يقول لك هي الألوان الحالية داخلة في الموضة، يا إما باش تفرح وتلفت الانتباه، يا إما باش تعطي راحة وطمأنينة، بزاف منها مستوحاة من طبيعة ونوستالجيا، حنين للماضي. يعني حطيت لكم هادو التصاوير اللي راهم في الفيديو، ماشي من عبث، ماشي من عبث. انايا شوف، كنت تشوف يعني حياتنا في الالوان تغيرت بزاف، يعني بغينا ولا كرهنا تغيرت بزاف. كيف تغيرت؟ شوف، حنا شغل انا من درس يعني من كان يقول لك بلي الطفل ولا مي تبغي تقرا ولا لازم له تكثر له الالوان، بمعنى العنوان مثلا ديرو حمر، العنوان الزوج ديرو بنفسجي، ديرو تشيني، فاهم شغل لازم تخلط هكا باش تحس بالراحة. وثاني الانسان هو يفرح مش بالالوان، يريح ويفرح وكاع. بعد ولات واحد ما بعد يعني اخر السنوات ولاو يركزوا على البيج، على الاسود في الموضة، على الابيض، على الرمادي، على فاهم شغل الاخضر هذاك ال foncé اللي راكم تشوفوه في مش عارف وين، راك فاهم كي شغل هنايا كاين نوع من نوع من هكا كي شغل جعل الانسان او جعل العالم سوداوي. بغيت ولا تكره راك مين تشوف دوك الالوان نتايا نتاعك تتبع برك، يعني بالتالي حنا هنا قاع رانا نتبعو. غادي بشوية بشوية غادي تفيق بلي نتايا غادي نهار تلبس احمر ازرق ولا هكا تريح.